إليكم الآن مصطلحات طرابلسية. دشر، اترك، يا شحوري، يا ويلتاه، أرطل، سلة، عطرميز، مرطبان، طشعة، وعاء، الشين، كلسات، عقوبية، لوز أخضر، شكال، كيف، شكلية، ما هي، استصعت، اختنقت، انطوشعت، انزعجت من الصوت، انتخر قلبي، مللت، سكب، حذاء رياضي، بشكير، منشفة صغيرة، عزع، مدرج للزراعة، تطلي، مربى، معطس، مات سريعا، عابو موزي، كثيرا، همشورتي، صاحبتي، همشاريتي، أصحابي، خوشبوش، أصدقاء مقربون، من بات شقاع لبات رقاع، يذهب كثيرا، ضايقني خلقي، مللت، على المقطعي والموجعي، يفعل ذلك كثيرا، شو عاملنا مش مشي، يكرر الفعل معنا، معلمي مثل الكوربة، وجهه مصفر، معلمي نازلة كتة، نضجت الطبخة، مشي كنا، منذ كنا.